السلام عليكم، toujours réparation chaudière. صحة رمضانكم. هذه c'est une chaudière GOBF جديدة، سيم برافا GOBF. هادو les chaudières كيما دخلو la deuxième série تاع سيم مور سيم برافا one. سيم برافا one على كل حال نجحت، à part quelques pannes فيهم quelques كيما قاع les chaudières quelques défauts. هادي عنده واحد un mois ملي شراها، ما jamais مشات، بصح لي ستالهالو كي العادة. شوف شوف l'installation خربة، دارو l'installation خربة. شوف ما عرفش يمشيهالو سيد زكالي. شوف اولا دارو la prise تحت la chaudière، كاش une prise تجي تحت la chaudière، تحت soupape، كون زعما تسيل منها الماء، la carte mère راحت. شوف كيما الماء يدخلو هنا، الماء اللي كان يدخلو في داخل la chaudière. علاش؟ parce que كي دار étrangleur تاع la chaudière ودار cerceau تاع la ventouse ما داروش مليح، donc الماء يدخلو. هي normalement ما يدخلش parce que فيها واحد l'isolant هكذايا ومع هذاك ال cerceau باش يجي étrangleur. هذا دارها له parce que واش نقول لكم، parce que plombier خاطر les chaudières. كان دوك les plombiers يزعفوا عليا، انا قلت لهم toujours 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 كل واحد خدمته باش يولي انسان. شوف الماء كيدخلوا لها ومزيان ما شعلهاش. كان جا واحد اخر شعلها له كان راحت له la carte mère و l'extracteur وكان واحد كاش capteur راح له معاه. انا في démonté تاع كاع يديك parce que يشتغل بلي خربه، دارو تاع الخربه، دارلو les vannes ما كاش. مانيش عارف علاش كيش، مانيش عارف كيفاش، والله ماني فاهم. كيما نقولوا بدون تعليق، عينا من هاد les défauts، هاد les installations هادوما. وانا كي نحيتها له la ventouse لصقالو مع الحيط. هي normalement non، la ventouse ما تجيش مع الحيط. démonté لي كلش. واش نقول لكم، راني مونطيتها له هنايا، شعلتها له، مشات له bien. فهمتو جدي، درت ordonnance عليها. انا كون نروح ونجي ندير ordonnance على la chaudière واش لازم لها. والسلام عليكم، فيديو واحد اخر ان شاء الله، وبالكم هاد les installations.